هاي يا حلوين، ما إلك إلا ميس حدارة، ما إلك إلا مين؟ فرحة العيد هي فرحة، تياب جديدة وعيدية وهدية. لما بيجي العيد بتحلى الحياة من جديد، منشوف التايدة وجده مبسوطين. ولما يهل علينا العيد بتكون التايتا جهزت أحلى غدا لأولادها وأحفادها كمان. وجده جهز المصريات حتى يوزعهم على الحباب. يا محلى اللقى مع الأهل والخلان، حلوة وسكاكر كمان. يا رب كل عيد نعيده نجتمع فيه مع بابا وماما والإخوات. العيد فرحة للصغار وللكبار، وكلنا مننتظر هاليوم السعيد. عيدوا وافرحوا وغنوا مع الكل، العيد فرحة، العيد فرحة.